مغلا حدش ناي تسفا سلام تسمعهم أباسانجو زحزوهم لعلوت الدبلوماسيات عد إنجليزين أستراليا نشمجلنا بهندبت مقلة آتيوم أب مونغو فيدرال منغستين تجرين زلو تادرا مسحابن ستاور عد النبزل على بركة بسيحو نبناي دورون متقعدة تشجاجيرو كسبنا يخطط أواي تشجاجيرو كم زلوز فلت خوينو عايش مقالي وعلي بريتوريا زخنا علي سونغون أباسانجو مثل علوت الدبلوماسيات عد إنجليزين أستراليا بهندبت مقلة مئتهم ترجاجيسهم تمالي بهراوي كللاو منغست تجراي بوجن بيرو قداي كوميونيكيشن أبيلو أبزو حبريتا زتبابعو ناشمجلنا تسفاتات يرأيلو كبل فنش هيبون بارويز كاريم ناي ودو حورات هاجرات حورات أفريكان لعلوت دبلوماسياتن معربين هاجرات توكلهم زكاسقو زلو شمجلتي بلا معلات مقالة دحرمتهم مس بعل دكتور دبرزون قبر ميكيل زمرح حدش كابيني منغس تجراي وقعو زتستات نمجمار من سنواتي قبر كم زلو تجاليس لهم زي عدة زي دحر سمعنات بريتورا تفتير زنابرا ناي سلام مسرح ملو بملو كيفيشين مدحان بمحبر سب عالم استودة بهزوس دبلوماسياوي منقصاص مخاني جلس علم زي أباسانجون معربين دبلوماسياتن بهندبت مقالة مئتهم دمان نتيجة مالي حلافي قدات كوميونيكيشن تجراي دكتور أبراهام حاجوس مس تلفزيون تجراي زجبروس عن حزم حلال فوق حبريتا زرقا قص خوين اللهم دكتور أبراهام حاجوس تمالي كجلز إنكالو منجس تجراي قبل علي زفت أمزلو نايدرون دبداباتن قطباوي عصوتاتن بتختتالي دبدابيتات نابتو مدار درتي أكلات بمسحف زيخونتات زيني إثيوبيا نبعلا نبمول مفراس كمرحة كم زخريت أنقق مهلاويو أكالي عنيرم تحلافي وسيخو كم زجلسو بوجن تومادر درتي أكلات تستوسونو زتباوع تسفاتات الناتر يخدو كم زلو يجلسهم يخون برجنا ناب جوري كم زت شرف ونجلس نيرم حزي أباسانجو دبلوماسيات عد إنجليز أستراليا بأكل مقلمتهم دما نتي تسفاتاتنا بهزوز تجبراوي سرحن مقيار زغل تصفى مخانو يجلس علام منكس فيدرال ناي دكتور دبرزون مريحنات كم زي حقا وقوص يروح وحاتي قرتاكي حتتن كابتي زي حقا منكس قاسو كي وصن مسؤوز جبر زخون يكون ذاته مول بمول نسوق مخانو كجلس كم سنة في الفلات يحبر يوم دحيرو دما أو تجري حدش بوليتيكا وترقيات تعزيمنا بتوسخ دما تحدش كابينة تجري حقا منكساوي جزءاتاوي حدنا تجري كي تحلوه ورر تحلتات كم مريت تجري كي وصون سلام كرجاجز كم زي قلب ترجاجامي كجلس صانحيهم أبيني رمزم سوات زيهم سراوي تجري عب سومن بكل تسومن معراب تجري كم لصحيزو حيزن تانير بلان اسك سومن كل تسومن نقصل ننا وحي سلام سلا تدلي نسخم سون سلام سلا زدلي إلى منتخيدو نقبله دو زي عباي حتو نمرح تجري نقبله دنسو سلام سلا زي ندلي كنا مريتنا خنهجر سلامين ندلي مريتنا كنا بلسينا حزي 3 عامات ملؤ تصبينا يوم 3 عامات ملؤ ناي حزن داس تخيل حزب تግራይ قزم كله ابي نيروم زمسوات زيوم سلاز حزم وصيوم نتن حزي كنا ملسلنا إلنا صمدون تفطيرو بصمدو افتز وصح درجه وصح اندهالو نتا صمدون ممكن ابي حمدون بدن بنخدالو أي مرتان إجزام زعيلهم زدلادلو ونجرون سكع زدلادلو أنت خوينو عجب كبهاليو زلوه لذي مستوى عليه دلوزي تايدا نقبر قصر حدا من الباش نسون سلام يزللي صغمون سلام يقوم تدلي تموصلون يقومو بلن بعد سلام كنا خنا مسأسي قصر نقصر من تايلهم حاد صار قصر مستا مريتنا ناي مملاس جزعتنا ناي مملاس جزي مستا جزي قدب نسات خيد قلنا تخيد منم عينة زيت نخأ قلنا تخيد عينة بلان كتكون كتكل اللوازم الأمنة الله تايم كلو مسيوم زنيو نريهم حبيرنا نعطيهم اللو حزي أعطيهم اللو قدمي 3 سنة دقائق أعطيهم اللو مالتي بحيال سكيورتي أنا زغورة أقول حزي سكيورتي ناي تقراي منقست يجانيهم تنعس بوجن توماس شماغلتي أكلات استوسونو تسفاتات الناتر أيو خيرو كم زلوز تقص دكتور أبراهام ونبر توم قال كده ناس زبلون قدات جنا نابت جبراوي سراح أي تشرفون كبليو تزاري بوزلام صمدو عابي سقات سرعات أديس أبا خوين مهلاو حدث نعات ملغيتم صمدو أبزح زوان عابي نهلونا سقات عابي حمد خوين مهلاو أديس ستاندارد زوز حتى ملغيتم أب منغو إيرتران تجراي فلي موكاب وان أدماسونا تناخر زخير زلو صمدو أب ورح قنبت أب بورت سودان عابي وعلى أكايدو من بارو زنقع خونانيوم اتي نسرعات بلسقنا خبيد حمام رئيس خوينو وزبهلو لزلو صمدو أب منغو أديس أبا أسمران مقلن زلعلو زلو مرقزتات خونات زملكات زرزر تنتانيو وزي ظلم كساب غرب أوانات أب
መንጎ ካድረታት ሕወሓትን ሻዕብያን ይዝረበሉ ዝነበረ ጉዳይ ጽምዶ ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣብ መንጎ ኣዲስ ኣበባ ኣስመራን መቐለን ዘይተዓረቕ ከቢድ ናይ ቃላትን ትረኻታትን ኩናት ወሊዑ ኣሎ ይብል ኣዲስ ስታንዳርድ ኣብ ዘውፅኦ ሓተታ እዚ ጽምዶ እዚ ብወገን መንግስቲ ፌደራል ንሃገራዊ ላዕላውነት ዝፈታተን ጸጥታዊ ስጋት ተገይሩ ክግለጽ እንከሎ ብወገን ኤርትራን ትግራይ ግን ብኣንጻር ግና ብወገን ትግራይን ኤርትራን ካብ ባይታ ዝብገስ ናይ ሰላምን ዕርቅን ምንቅስቓስ ተገይሩ ዝውሰድ ምዃኑ እዩ ዝግለጽ ዘሎ እቲ ብኣዲስ ስታንዳርድ ዝቐረበ ዓሚቕ ስትራቴጂካዊ ትንተና ጽምዶ ኣብ 4 ኪሎ ከቢድ ናይ ጸጥታ ራዕዲ ፈጢሩ ብዛዕባ ምህላው ከምዚ ክብል ይገልጽ ኣብ ማእኸል ወርሒ ጉንበት 2026 ኣቋፅር ኣውሮፓውያን ኣብ ከተማ ፖርት ሱዳን ጽምዶ ብዝብል ኣርእስቲ ሓድሽ ዋዕላ ተኻይዱ ነይሩ ኣብዚ ዋዕላ እዚ ድማ ፍሉጣት ተቃወምቲ ስርዓት ኣዲስ ኣበባ ዝኾኑ ከም በዓል ኦጋዴን ዓብዱራህማን ማህዲን ከምኡ ድማ እንዳርጋቸው ጽጌ ሓዊስኻ ካብ ትግራይ ኣምሓራን ኦሮምያን ኦጋዴንን ጋምቤላን ቤንሻንጉል ጉሙዝን ሶማልያን ዝተወጻጽኡ ወገናት ተሳቲፎም እዮም እቲ ዋዕላ ንረብሓ ሓበራዊ ሰላምን ምርጋዕን ቀርኒ ኣፍሪካ ቀይሕ ባሕርን ዝዓለመ ምንቅስቓስ ተገይሩ እዩ ተወሲዱ ነይሩ ይኹን እምበር እዚ ዋዕላ እዚ ንመንግስቲ ፌደራል ኢትዮጵያ ከቢድ ራዕዲ ፈጢሩሉ ይርከብ መግለጺ ቤት ጽሕፈት ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ዕጡቃት ሓይልታት ከም በዓል ሸኔን ፋኖን ነዚ ጽምዶ ዝተባሃለ ኪዳን ምስ ናይ ወጻኢ ሓይልታት ሽርክና ብምፍጣር ነቲ ኣብ ጉንበት 24 2018 ዓ.ም ዝተኻየደ መበል ሸውዓይ ሃገራዊ መረፃ ንምትዕንቃፍ ኣብ ከተማታት ባህር ዳር፣ ጎንደር፣ ደብረ ብርሃን፣ ወልድያን ኣዲስ ኣበባን ናይ ራዕዲ መጥቃዕታት ንምፍጻም ከም ዝተንቀሳቐሱ እዩ ክግለጽ ጸኒሑ ድሒሩ ድማ ብሓደ ሰነ 2018 ዓ.ም ኢታማዦር ሹም ምክልኻል ሰራዊት ፌደራል ዝኾነ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ሰራዊትና ንምፍላይ ታሪካውያን ጸላእትና ዝፈጥርዎ ናይ ጽምዶ ምንቅስቓስ እዩ ክብል ኣውጊዝዎ እዩ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ከም ዝገለጾ እዚ ጽምዶ ዝበሃል ኣምር ኣብ 1960ታት ጀሚሩ ንኢትዮጵያ ወታደራዊ መናወፂን ምፍጣር ወደብ ኣልቦ ንምግባር ዝተሓንጸጸ ታሪካዊ ስልቲ ምዃኑ እዩ ገሊጹ ነይሩ ቅድሚ ሒደት ሰሙናት ብ23 ጉንበት እውን ሓላፊ ወጻኢ ርክባት ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ሜጀር ጀነራል ተሾመ ገመቹ ንማሕበረሰብ ዓለም መብርሂ ክህብ እንከሎ እዚ ጽምዶ ዝበሃል ሓሳብ ተግባራዊ ንምግባር ሓደ ስንዝር ምንቅስቓስን ተገይሮም ከም ሓዊ ክመክእ እዮም ዝብል ጽኑዕ ወታደራዊ መጠንቀቕታ እውን ሂቡ ነይሩ በቲ ካልእ ተጻራሪ ሸነኽ ድማ ሕወሓትን መንግስቲ ኤርትራ ነዚ ናይ ጸጥታ ስጋኣት ክስታት ሙሉእ ብምሉእ ይነጽግዎ እዮም ኣብ ጥቅምቲ 2025 ንዝቐረበ ናይ ሕወሓት ጻውዒት መንግስቲ ፌደራል ብሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ጊድዮን ጢሞቴዎስ ኣቢሉ ንሕወሓትን ኤርትራን ጽምዶ ብምስራት ኩናት ክውልዑ ይዳለዉ ኣለዉ ክብል ናብ ውድብ ሕብራት ሃገራት ጥርዓት ሰዲዱ ሕወሓት ድማ ነቲ ደብዳቤ ብወግዒ ነጺግዎ ሕወሓት ኣብቲ ሽዑ እዋን ኣብ ዝሃቦ ምላሽ እቲ ኣብ ደቡባት ትግራይን ኤርትራን ዝፍጠር ዘሎ ናይ ህዝብን ህዝቢ ምንቅስቓስ ርክብ ወታደራዊ ውዲት ዘይኾነስ ከም ኣወንታዊ ሃናጽን ናይ ሰላም ዞባዊ ዕርቅን ስጉምቲ ክውሰድ ከም ዝግባእ እዩ ገሊጹ ነይሩ ብወገን ኤርትራ ኣብ ዝቐረበ እዋን ዕላው ዝተገብረ ነቲ ሰነድ ወግዓውን ዓለምለኻውን ኣቓልቦ ክወሃቦ ኣብ ዝጸውዕሉ ደብዳቤኡ ብቀዋሚ ወኪል ኤርትራ ኣብ ሕቡራት ሃገራት ኒውዮርክ ብወግዓዊ ኣብ ዝጸሓፎ ደብዳቤ ጽምዶ ንሰላም ብዝብል ትግርኛዊ መጻውዒ ንዓመታት ብኹናት ዝተፈላለዩ ኣሕዋት ህዝቢ ዶብ ትግራይን ኤርትራን ብድሌቶም ብዓበይቲ ዓዲ መናእሰይ ኣደታት ተበግሶ ወሲዶም ዝመስረትዎ ናይ ዕርቅን ናይ ሰላምን ህንጸት ምንቅስቓስ ምዃኑ እዩ ገሊጹ ነይሩ ጉዳይ ጽምዶ ኣብዚ ሕዚ እዋን ካብ ሰነድ ሓሊፉ ናብ ተግባራዊ ምንቅስቓስ ተሸጋጊሩ ምህላው እውን ይግለጽ እዩ ዘሎ ጽምዶ ስዒቡ ዝመጹ ዘለዉ ምዕባለታት ድሕሪ ኩናት ትግራይ ን5 ዓመታት ተዓጽዩ ዝነበረ ዶብ ዛላምበሳ ብባዕሎም ነበርትን መራሕቲ ሃይማኖትን ተበግሶ ተወሲዱ ብምኽፋቱ ኣብ መንጎ ትግራይን ኤርትራን ዶባት ዝርከቡ ህዝብታት ንፈለማ እዋን ተራኺቦም ዕርቂ ሰላም መድረኽ ኣካይዶም ነይሮም ብተመሳሳሊ ድማ ኣብ ሚያዝያ 2018 ዓ.ም መወዳእታ ልዕሊ 700 ዝኾኑ ኤርትራውያን ዶብ ተሳጊሮም ናብ ከተማ ሽራሮ ትግራይ ብምእታው ሃይማኖታዊ በዓላትን ሆሳዕና መድሃኒ ዓለም ምስ ተጋሩ ብሓባር ኣኽቢሮም ነይሮም እቶም ዜጋታት ንተመዛበልቲ ትግራይ ዝተባሃለ ቀለብን እኽልን ሒዞም ብምምጻእ ምስ ኣዝማዶም ተራኺቦም እዮም ይብል ኣብቲ እዋን ዝወፀ ጸብጻብ እዚ ድማ ኣብዚ ሕዚ እዋን ብመዳይ ፖለቲካን ወታደራውን ኣብ ዝለዓለ ብርኪ በፂሑ ዘሎ ጽምዶ ህዝቢ ንህዝቢ እዩ ክበሃለሉ ጸኒሑ እዩ ከም ጸብጻብ ኣዲስ ስታንዳርድ እቲ ጽምዶ ዝበሃል ቃል ኣብዚ ሕዚ እዋን ክልተ ዝተፈላለዩ ቀጠናዊ መጻእታት ሒዙ ከም ዘሎ እዩ ዝተንትን ፌደራል መንግስቲ እዚ ምንቅስቓስ እዚ ንሃገር ንምብታንን ንምድኻምን ብጻልኣቲ ዝተሓንጸጸ ወታደራዊ ምስሓብ ስጋኣት ክኸውን ከሎ ንኤርትራን መቐለን ግና እዚ ርክብ እዚ ብኹናት ዝተበታተነ ማሕበረሰብ ዶብ ህዝብታት ንምሕዳስ ዝተተኸለ ናይ ሰላምን ሕውነት ድልድል ምዃኑ እዩ ዝእመን ይኹን እምበር ጉዳይ ጽምዶ ኣብዚ ሕዚ እዋን ንስርዓት ብልጽግና ዓብዪ ሕማም ርእሲ ኮይኑዎ ከም ዘሎ ዝተፈላለዩ መረዳእታታት ዘመላኽቱ ዘለዎም ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ሓድሽ ደቅሲ ኩናት እናገደደ ይኸይድ ከም ዘሎ ተገሊጾም ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ዘሎ ግጭት ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ እናገደደ ኣብ ዝኸደሉ ዘሎ እዋን ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ኢራን ሓድሽ መጥቃዕቲ ነፈርቲ ከም ዘካየደት ጸብጻባት ኣመላኺቶም ማእኸላይ እዚ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ከተማታት ኢራን መጥቃዕቲ ርእሰ ምክልኻል ዝበሎ ብትእዛዝ ላዕለዋይ ኣዛዝዩ ኣቢሉ ከም ዝፈጸመ ኣፍሊጡ ማእኸላይ እዚ ኣሜሪካ ኣብቲ ትማሊ ዘካየዶ መጥቃዕቲ ንምትውታኽ ኢራን ምላሽ ንምሃብ ከም ዝፈጸሞ እዩ ዝሕብር ዘሎ ሰራዊት ኣሜሪካ ኣብ ደቡባዊ ክፋል ኢራን ንራዳራት መወንጨፊ ሰብኣልቦ
ነፈርትን ስርዓት ምክልኻል እታ ሃገርን ከም ዝሃረመ ክሕብር እንከሎ ብወገን ኢራን ድማ ኣካል ፔትሮኬሚካል ከም እትሃርም እቶም ጸብጻባት ኣመላኺቶም እዮም። ነፈርቲ ኣሜሪካ ኣብ ሲሪክ ደሴት ቀሸዋ ሚናብን ኣስፋሃንን ደብዳባት ከም ዝፈጸማ ማዕከል ዜና እታ ሃገር ዘርግሑ ሓበሬታ ኣመላኺቱሎም። ኢራን ብወገና ነተን ወታደራዊ ናውጣታት ኣሜሪካ ዝፈቐዳ ጉራብቲ ሃገራት ዝኾና ወሽመጥ ዓረብ ብሚሳይላት ክትናውፀን ምጅማራ ኣብ ግምት ብምእታው ገለገለ ተንተንቲ ደግሲቲ ግጭት ናብ ዝለዓለ ጠርዚ ክሰጋገር ከም ዝኽእል ይገልጸሎም። ኤርትራን ግብፅን ስትራቴጂካዊ ዝተባሃለ ምሕዝነት ጸጥታ ቀይሕ ባሕሪ ንምድልዳል ተስማዕሚዐን ኣለዋ። ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ዝመርሑ ልኡኽ መንግስቲ ኤርትራ ካብ 7 ሰነ ጀሚሩ ኣብ ካይሮ ዑደት የካይድ ከም ዘሎ ይፍለጥ እዩ። ኣብ ውሽጢ እዚ ዑደት እዚ ድማ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ዑስማን ሳልሕ፣ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ግብፂ በድር ዓብደላትን ብ10 ሰነ ኣብ ካይሮ ሰፊሕ ዘተ ድሕሪ ምክያድ ኣብ ስምዕነት ከም ዝበጽሑ ተገሊጹሎም። بمسارة منيستر زينا إيرترا يمان جور مسكلة أب محور مرخبة إكزاس فرو حبريتا خلتهم وجنات أب مونجو أم زلو كل مداو متحبار نمدل دالن أبني حبار قدات زلو مركزتان متسار تسمع معهم كم زلو إذا ملغت دحرتي زت أبستوها بجازت أو مجلس خلتهم منيسترات نتي أب مونجو بريزنت سياسة فوركن بريزنت عبد الفتاح السيسي بشمون تسنة استخايد عمي وزت مسارة بمبار أبزم صعبو قدات نايم متحبار سمعنات كم زفصمو يترجع الظلام أب عورتات معدن تحت غرسي منبر أبايتي إندستري مدحانيت مكفاف عسان بحر أو مجوعزيان مسفحن مدلدان عقمي ودبات إيرترا بفلايد ما ودب عسى مصوعن فارسا فاطمان أب مونغو خليتين هاجرا زلو ناي مريت أيرن بحرن مرخبتات متسار خمون أب قدات سلام زوبا غرنا أفريقيا زتأثر كم زخونة تجلس ظلام منيستر زينا إيرترا يمان جبر مسكال إيرتران جبزن لومي دحر قطري أب زتخايد زت خلتين هاجرات نقل مداور ركبات متحبار كدلدلون أب قدات حبرا وربح زلوم عيوتات كوهادو كم تسمع معيو تجلس ظلام دحرت زت أب استخايد حبرا وجازيتا مجلسي خلتهم منيسترات قدات وصاي نتي أب مونغو إيرتران جبزن زلو تاريخ وحنة ركب همون بشمون تسنة أب كايرو أب مونغو بريزنت سياسة فوركن عبد الفتاح السيسي استخايد سفح زت مسارات بمقبار كم تسمع معيو تجلسهم أب عورتات معدن مسارة المعاد منبر أبايتي إندستري مدحانيت بحر عزيمة تأثر ودبات خمون معبالة ودبات بفلايد ما أب ودب عسب مصوع فارسن فاطمان خمون مريتاوي أيراوي بحرام تأثر خلتو هاجرات زملكات سمعنات متحبار كم زبزحو يترجاك زلام جبسين الأراونتن ملو مريتاوي حدنة إيرترا زلوا ملو دقاف كم ترجاك زلما تحبير لهم بزعبا دحنة قيح بحرن نايتي زوبا بملون خلتو مجرات دما عقمي هاجرا وتكالات مدلدال مسارات رجعت لمعات المخان بمتقاس زيد ما مستي أب مونغو خلتو مجرات ترجاجيمو استجلس أب متكلاوي حقي عالم استمسرت الأراونتن مريتاوي حدنة كلن هاجرات خبر زبل حبرا مرقصي كم تسمع مو ترجاجي سلام سراو السودان داغماي نفاريت وغ وقيع كم زودق تجليسهم اب سماي كارتوم ستوكوسو درونات حلتاتو صدقف اريسيف بسراو السودان تمكيتهم كم زودقو تجليسهم اب دباويت كتما كومر خدما خبيد ناي اير متقعتات تفصيمم اللهم سراويت مكلخال السودان صاف تمال سولوس اب سماي كلل كارتوم كبرو زفتنو استراتيجيكاوي درونات حلتاتو صدقف اريسيف بناي صر اير مكلخال اصوارو كم زفشلوميو سودان توريبون صبصيبو ظلام بتي زنبره ناي مكلخالي توخس دما اب كتماتات اورمان دومانن سمين كارتومن زسنبد خبيد ناي فنجرا دمزتات كسمع كم زو على يوتي صبصابا ملخيتم بتماسال دما مس دوب ኢትዮጵያ اب زدابو زوبا سمياوي ابال بلو ناي لتركب ستراتيجيكاويت كتما كرموك نبلخلاي غزي اب سومنزي بدرون خبيد دبداب تفصيمم معقل زينا سودان توريبون كاب نبرتي اتكابي رخيبيو يلو بزرغو حبريتا مسارات صر اير اصوار سراوي سودان اب سميناوي سمين كارتوم سمين معرابو اوردمارن ناي سراويت مكلخال مقمتي ماخل زلوا بوتا خبيد ناي صار درون مكلخال ميسايلات كتكوس كم زو علي تجليسهم حدا ناي حالتات تصص دقف درون اب سمين معرابو اوردرمان اب زركه وتادرا معسكر نمدمساس كفتن كلو بمكلخال حالتات تمكيتو علامو كيوقع كم زوردايو تجليس زلام بتماسال دما اب مبرق النيل كبراز فتنا درونات زتهار ما خوينن كساب حزيز بصحنا هيوت كيسارا كم زي لستجلص خوينو انتو خنغنا اريسيف نتي متقعت زي حلافنت ايوسدلن يوم بتخالشن خدما حالتات مكلخال سودان مسدوب ኢትዮጵያ اب زداو وردا كمروخ مكلخال تمرات حالتات تصص دقف اريسيف مكلخال نصانت حزب سمين سودان SPLM زعلمن مبلغال ايوان خبي ناي درون دبداب فصيميم حدا وتادراو منقي كم زحبرو اتي ناي درون متقعتينتهم اب مغابت 2025 جميروم نكتما كومروخ تواصيرو ما زلو عطوقات ناي وغ مخاينن اصوراتن مولو بمولو نمدمساس زعلم كم زخونه تجليس زلام ازي حدش وتادراو منقسقاس زي مس دوبات ኢትዮጵያ اب زداو زوبا سمياوي اباي بلو نايل حدش ناي وغ جنبار كاب زخفت جميرو زرا زلو خوينو سراو سودان دما نزا مس دوب ኢትዮጵያ تصقيعه تركب استراتيجيكاويت كتما كرمك نمغوصار كاب سمين معراب دوبن عبيت وتادرا اوبريشنات يكايد كم زلو يتجليسهم بزي مخنيات دما ابتي زوبا حدش سباو قلولا تفاتيرو كم زلو يغلص علوم